السلام عليكم، مساء الخير زبائن روكاموت، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبينا نعلمكم باللي رانا بدينا نحلوا في الليل حتى ل 12 تاع الليل، كيما دوكا الوحدة تاع الليل انا فاتحين. الصباح كي العادة من 9 لل 5. بزاف اللي بعثوا لنا على جال العباية، هذا الفيديو خاص بالعباية. هي باه نصارحكم ما كانش كمية كبيرة parce que كلش راه مسكر. كيما par exemple تاع القطيفة هذه هي الكمية اللي بقات باه نتفاهم. هذه تجي simple في l'avant، راكم شفتوها من قبل، prix تاعها 1,2 مليون، وتجي مخدومة في الظهر وفي اليدين هكذا كيما راهي تبان لكم، وتجي خدمة تاعها باليد. هذه هاوش بقالي فيها كميه، فيها واحد ثلاثة les modèles، ولا par exemple هذا موديل يتبدلوا هنا في ال design برك، هذا modèle، l'essentiel راهم حبات برك. les tailles عندنا 54، 56، 58، 60. هذه بالنسبة تاع القطيفة. البرنوس partagيكم شوية برنوس، هذا يجي بلا capuche، خدمة فصوص، الفصوص الأصلية، ويجي عريض chauve-souris. ها هذا البرنوس هذا السعر تاعو 1,4 مليون. sinon كاين تاع اللي حابين الخدمة باليد، راهو كاين ثاني وفيه les modèles. انتي contactيهم برك في النهار من 9 ل 5 تاع العشوة، la commande راهي من 9 ل 5 تاع العشوة. Contactيهم برك يصوروك les modèles الا حبيتي في ال noir هكذا، يصوروك les modèles اللي فيه في ال noir. السعر تاعو 2 ملايين. تحبي في la couleur هادي في ال bleu، تحبي في ال marron ولا في ال beige، l'essentiel راهو فيه quatre couleurs. ها وهذه في البيج، ها هذا عندنا منه كمية، مش غير كمية اللي راهي معلقه لي. دوكا نوليو للعبايه. لا البرنوس قلنا السعر تاعو 2 ملايين. دوك اللي راهي intéressée بالعبايه والبرنوس تبع la vidéo، parce que عندنا هذو كامل les modèles حتى اللي كاين الموديل هذا يجي noir في ال noir، هاو كيف مخدوم، هذا كلش باليد كي تشوفي فيه وكلش اصلي. هاي مخدومة غير هنا في النص، السعر تاعها 1,4 مليون. Les tailles فيها من الصغيرة للكبيره، bien sûr معها خمارها اصلية 100%، القماش الفاخر. فيها ال design deuxième هذا يجيو فيها les traits هذو de côté منا، الاخرى يجيو في النص، هذو de côté بال bleu وال noir، مش بال noir طول، bleu وال noir كيف كيف. السعر تاعها 1,4 مليون، وتجي مخدومة من في الظهر شوية. هذو العبايات نتاع عيد، كاين ناس يت partager في العبايات تاع العراس. كاين هذا كيفو، la différence يجي هنا noir وهنا بالبرونز برك، كيف كيف السعر 1,4 مليون. زيد نعطيك الموديل هذا، هذا في ال évasé style خليجي. شوفي ال évasé تاعها قد ما اللي تشتي style هذا style خليجي. شوفي يدها لهنا قد ما كلوش. ها اللي تحب style هذا نقول لك راهو disponible ثاني بالفصوص الاصلية. هاي la brillance الكتان ما نحكي لكش خلاص، فيها ال bleu وفيها ال noir، les tailles كامل disponibles. هذه ال noir تاعها وفيها هذه ال mauve clair، هذه السعر تاعها 1,6 مليون. نزيدو في ال simple، خلينا ندخلو شوية في ال chargé. ها كاين هذه مازالوا منها ثاني حبات قلال، 2,4 مليون. فيها ال bleu، فيها ال noir بال doré، فيها ال vert. هذه noir بال vert، هاي كيف جاية. فيها ال grenat خمار وحزام، وهذه راهي la marque 2,4 مليون قلنا. Sinon نوليو لهذه، هذه 1,3 مليون في ال simple ثاني تاع العيد. هذه تجي مخدومة هنا في اليد برك، à part ça simple في l'avant و simple في الظهر. كاينه اللي تجي فيها السفيفه هذه بال marron، كاينه اللي تجي noir في ال noir كيما هكا. هي نفسها خدمة لهن باليد في ال noir، même لهنا في ال noir ما يبان والو، كلش noir في ال noir، simple خلاص. هذه 1,3 مليون. واش نزيدو؟ نزيدو chauve-souris. كاين الموديل هذا 1,2 مليون، فيه trois couleurs، فيه ال noir، فيه ال vert. هاي يجي الفيديو طويل شويه، تبان لي نحبسوه. فيه ال vert وفيها ال bleu. les tailles ثاني 54، 56، 58، 60. دوك نكوبيو الفيديو، دوك نزيدوكم deuxième partie باه ما تكرهوش. التوصيل متوفر بين الجزائر كامله، la commande واتساب ولا انستغرام، واتساب ولا انستغرام ولا فيسبوك كيما تحبي، ولا par téléphone. اوقات الطلبيات من 9 ل 5 تاع العشرة. مرحبا.